الابتسامة هذه بالشركة الوطنية لاستغلال وتوزيع المياه بأريانا، مواطنين يحبوا يقابلوا السيد مدير لتسوية وضعية فاتورة. خلينا نشوفوا كيفاش باش يكون هاللقاء. تفضل سي ماجد. صالح، تسمع فيا؟ نعم. الماء الصالح للشراب وصل للحي السكني جديد والاهالي راهم فرحانين. سامحني، الاشغال وقتاش تمت بالضبط؟ توا مازلت كي كملنا عندنا البارح، normalement كملنا الاشغال. ما عندكش حاجة اخرى؟ باش يكلم المعلم السيد المدير. هو en déplacement، تنجم تكلموا على الانترنت، نعدي لك تكلموا على الانترنت، لحظة بركه. يا سي ماجد، السيد المواطن الكريم هذا تعديه لي توا حالا، خلينا نحكي معاه ونسوي له وضعيته على www.الماء الصالح للشراب مد قنوات com. مسيك بالخير، مسيك بالخير. الو، عسلامة. عسلامة خويا. نعم. عسلامة. مانيش نسمع فيك. احنا التوانسة نبداو بعسلامة. عسلامة. درنا شوي اليسار. اييه. لا شوي اليمين. اييه. هكا واضحش؟ لا على اليسار. لا شوي على اليسار. لا لا هكا بالعكس باش نسمعك بالكدا. واضح هكا؟ كان تقرب شوي. اييه. لا هزي راسك لفوق باش نسمعك بالكدا هكا. جيت الكاسه قال لي اطلع لفوق، قال لي ما نعرفش، قال لي مش هذا الخلاص. باهي، سامحني نثبت حاجة بركة قبل ما نعيط له، خليني نسوي لك وضعية تروح فرحان. عايشك. يعني انتم شركة. احنا شركة. الشركة فيها ادواش؟ لا لا ما فيهاش. عندنا compteur من عند من وقت الوالد كان حي. نعم. وهو القهوة نتاعنا حليناها وانا خويا. نعم. وال compteur ي consommer ياسر، ال compteur قديم من عهد قديم قديم ياسر، ما نجمش تعمل مزية تبدلنا compteur اخر جديد. باش نبني داري. نعم. باش ندخل عداد. مد القنوات انطلق منذ القرن 17. نعم. وتواصلت الاشغال في القرن 18. نعم. والصيانه تمت في القرن 19. نعم. وفي القرن 20 يعني انطلقت عملية الصيانة من طرفنا، والظاهر أن القنوات حسب هالقرون الكل لا بأس عليها. ما نعرفش الإشكال وين. نحب ال compteur نبدلوه. الشركة نتاعكم سامحني. أيوة. نكونوا واضحين. فيها كوزينة؟ فيها كوزينة. النشاط تتعاطى فيه في المحل هذا شنو؟ قهوة خويا. قهوة. أي. يعني كافيتيريا صغيرة. أي يعني قداش عندكم من حوض؟ عندنا زوز أحواض. ثلاث أو زوز؟ لا زوز خويا. واحد فيه جافيل؟ واحد فيه جافيل، واحد فيه الماء ونغسلوا كل شيء باش ننظفوا الكيسان والماعون نتاع القهوة، ما تعرف يلزم النظافة. هي هل ترى هما البنيات هذوما خياطات ولا غسالات؟ بصراحة يعني. هما والله وقفت لي مخي، تعرف هما خياطات بطبيعة الحال. أثناء عملية غسال الماعون. أيوه. السبالة تمشي باستمرار وإلا لا؟ ما نستهلكوش ياسر راهو خويا راهو. كيفاش؟ ما نستهلكش ياسر، معناها تنجمش تبعث لنا عون وشوف خويا. نبعث معاك، غير نثبت معاك قبل ما نبعث. هاني خويا كلمناك كيفاش، يرحم والديك ويطول في عمرك عايش خويا. يكثر خيرك ويرحم والديك انت زاد. وربي يطول في عمرك وربي يفضلك. باهي، يعني انا نفهم انه الاشكالية منذ القرن 17 حتى لتو. اي نعم. باهي، احنا مستعدين في القرن 21 نحلوا الاشكال هذا. d'accord. حاجة برك. نعم. سامحني. سماح خويا. المقهى في حي سكني او صناعي او تجاري او ثقافي؟ شارع فرحات حشاد حذا الولاية وين ال taxiphone هذيك القهوة غاديك تي صغيرة هي كافيتيريا باش خويا ما يهمناش وكل شيء، عملنا له كافيتيريا. باش خوك ما يضيعش؟ ما يضيعش، عملنا له كيكة باش نلاهيوه. كافيتيريا. نعم. يعني نفهم من كلامك عندكم برشا مشاريع تبارك الله. لا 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 هذاك هي خويا هذيك بركة. خلينا نثبت بركة نعيط للجماعة. قلت لي تحط في سطل. نحط في سطل اي. والتدويش ما تدوشوش. يا ولدي ما يدوش دوشتيش باش دوشتي، الناس زروسها تقلعت من البرد. ربط الانابيب التحتية. اي. عموديه او مسترسله ارضيا او مزدوجة. والله ما عنديش فكرة هذاك عليه، ما نجمش نجاوبك طول. عموديه معناها واقفة هكا. هاي بالطول. لا لا هذه راقده تحت الارض. راقده راقده راقده. خويا تو ننشد الوالدة وقتاش هي الوحيدة تعرف وقتاش حط ال compteur وحنا كنا صغار. مشيشي تبهت تسرحني، افهم الاشارة واضحكني. تقريبا يوميا. أي. قداش ناويين تستعملوا من لتر؟ اي فهمتك. اي يعني قداش ناويين تستعملوا من لتر ان شاء الله؟ اي قداش من لتر؟ والله تقريبا. تقريبا نحن نخرجوا الصباح نجيو في الليل. اي بالنسبة ليك يعني المد مزدوج. اي عدد اللترات يتراوح بين 60 لتر 200 لتر او 200 لتر 400 لتر او 400 لتر 1200 لتر يوميا. هذا يوميا ما نفوتوش بالطبيعة 60 200 لتر. يمكن في الساعة يعملوش 4 3 اترات. 3 اترات تغسلوا في الساعة. لافابو بعد ديما بالماء معبي والاخر بالجافيل. يعني تستعمل 3 لترات في 10 سوايع 30 لتر في 20 ساعة 60 لتر هكا ولا؟ يمكن لا ما خلطولهمش 60 لتر. دخلت 60 لتر؟ لا ما خلطلهمش. عند انسكاب الماء كيفاش يعمل؟ كيفاش هي تعمل؟ تشرشر بطبيعتها. تشرشر يعني تحلها تسيب ماء. يعني صوتها صوتها تقريبا. عندي الصوت هي سبالة راه. يعني كيفاش تعمل؟ شنو هي؟ بال rondelle معناها بالاحبال الصوتية نتاعها. هي عندها احبال صوتية. اي موت الكريم عايش خويا. هاي خويا تعمل شرشر هكا وتسيب ماء. تعمل شر تشرشر مشوم. يعني تشرشر تشرشير مشوم معناها مش باهي، فهمتك؟ معناها تصور انسان مبحاح يلزمو l'antibiotique، هي السباله ما نعرفش يلزمها. الحس نتاعو كيفاش يعمل؟ d'accord. كيفاش يعمل؟ خويا normal. كيفاش normal؟ خويا معناها normal الحس تسمع كاكا. كيفاش؟ سباله كيما السباله حليتها والماء هابط منها. اي كيفاش؟ تنقول لك علاش كيفاش يعمل؟ انا خويا ما نقعدش ديما في القهوة انا. تقريبا كيفاش يعمل؟ تقريبا يعني وكي يتقوى كيفاش يعمل؟ كي يتقوى قوى شوية. اي كيفاش؟ سمعني صوت يعني هكاك. تنكيد. والتنكيد كيفاش يعمل؟ تنكيد دون sorry pardon سامحني في قاعدة صغيرة اسمح. وشو؟